السلام عليكم وعلى آله وصحبه وسلم. अब इसका ताकि मैं फिर छोड़े तमाम दोस्त आप मिलते पर सो अगर कोई दोस्त ठीक है मिल सकते मेहरबानी करे सो खामोश इंतजार करे सो एक दूसरे के मोहब्बत बस हो करना पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह हो ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह हो ला इलाहा इल्लल्लाह أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي أفضل تجلياتك من حسنك الأزل وأفضل تعيناتك المعظم ومظهرك الأتم وكنزك الأعظم الذي تنحل به العقد والكرب وتقضى به الحوائج ويسأل بوجهه الكريم حسن الخواتيم وتكشف بأنواره الظلمات بدون صعوبة وعلى آله وصحبه في كل حين وآن بقدر حسنه وجماله وجوده ونواله وعلومه وقدره وتصريفه جملة بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله يا سيدي يا رسول الله إني أتوجه بذاتك القدسية وصفاتك الربانية إلى ربي في حاجة